مطلق وبيقول انه بيحبني بس بيت عيلة ومحافظة تانية. بيحاول يرضيني ومستواه الاجتماعي اقل بكتير. صريح وصادق. اكمل. تخيل نفسك كده انه بعد ما الجزء بتاع الانجذاب وجزء الرغبة اللي جواكي والحب اللي موجود ما بينكم دلوقتي في العلاقة، ان هو خلاص هدي والدنيا ابتدت تستقر والعلاقة لسه بقى هتبتدي. تخيل نفسك كده ان انت عايشة في بيت العيلة بتاعه، عايشة في نفس المستوى الاجتماعي. وبالتالي في حاجات ابتدت تتغير في حياتك، في ظروف ابتدت تتضاف عليكي او مهام ابتدت تتضاف عليكي ما كنتش متعوده عليها. ابتدي تخيلي نفسك في الحياه اللي انت هتعيشيها معاه، وتخيلي اسلوب كلامه، اسلوب اكله، اسلوب خروجه، اسلوب اللي هو هزاره، حتى الاسلوب اللي هو عايش بيه هو والعيله اللي انت هتكوني عايشه فيه، لان هو ده اللي هيكون مجتمع بتاعك اللي انت هتتعاملي معاه بشكل يومي. وبالتالي لما تيجي بعد كده انت وهو تقابلوا او تقعدوا في المجتمع اللي انت فيه دلوقتي حاليا، هل انت هتحس ان انت فخوره بيه؟ هل انت هتحس ان هو راجلك وان انت ان هو مالي عينيكي، وانه يبقى قاعده كده وانت مرتاحه في المجتمع اللي انت فيه دلوقتي وهو معاكي جنبك؟ اجابه السؤال هي اللي هتحدد. لو انت بالنسبه لك وجوده معاكي في حياتك ان انت تقدري انك تفتخري بيه وتقدري تعيشي الحياه بتاعته من غير ما تحس ان انت بضغوطات وتحس ان انت يعني جيتي على نفسك واتنازلتي، بالعكس انت بتبقى بالنسبه لك ان انت عايزاه هو ومقتنعه بيه، وشايفه ان انت حابه تشاركيه مستقبله، وان هو يكون جزء من حياتك في المستقبل وتكوني معاه البيت والاسره، وان انت دايما كل مره بتمشي جنبه وبتحس ان انت فخوره ان انت مراته، فخوره ان هو راجلك، بغض النظر بقى عن المجتمع شايف ايه. لو انت بالنسبه لك ده اللي هيحصل يبقى مناسب. لو لا، ما تجامليش نفسك وما تحاوليش تجاملي مشاعرك، لانه بعد كده المشاعر هتهدى ومخك هيصحى وهتلاقي نفسك انا ايه اللي عملته ده. فخليك واقعيه عشان ما تصدميش نفسك وما تصدمهوش، والموضوع ما فيهوش شفقه، ما فيهوش تعالي، لان دي حياه. انت مش محتاجه اي حد، انت محتاجه واحد بس تشاركيه حياتك ومستقبلك، تكوني منه بيت واسره مستقره.